لاني انا ناوي ان شاء الله من اول ما تقعد ياما على طول اخفضها، تمسكها من ايدها. ايه اوعى تمسك ايدها يا عايد، اخوتها بضربوك، فاهم؟ يا زلمة انا جريء يا زلمة، جريء انا free. البنات بحبني اللي على طول بفوت، مش اللي بقعد لي 3 سنين وهو يمهد لهبل تا يمسك ايد. انا حبيبي من اول دقيقة بمسك ايده بخلع. عايد بقول لك اخوتها كثار هذول، دير بالك. كم واحد؟ شو كم؟ 60 70 80. هذا جبتن على بطن واحد مية؟ يمكن ابوها متجوز 3. راح شفط واحد بدها مليونيكس يسحبهم ل 60 واحد، والله بدهم شفاطة مجاري تشفط واحد. المهم اسمع، اوعى تحكي لي عايدك للزمان وعليك وشرب ومش عارف ايش. مش وقت هذاك، بيجي وقت الحزن. هالكيتي طلع لي كيف شكلي بالله. حلو. صبتني صبت. اسمع دير بالك، اوعى اوعى ترتبك يا عايد، اوعى. يابا يا عايد، بنات البلد راح يقتلن حالهن عليك يا باي، والله دمهن لا يصير للركب، راح يعبي شوارع البلد يا حي. قوم قوم قوم، طلعش طلعش يا زلمة، قوم قوم يا زلمة، اطلع، قوم، تفضلي تفضلي، روح، مش عليك يا زلمة، اطلع. يا عايد بدك تمسك ايدها من اول مرة، يحرق ديكك شوكح، يحرق ديكك شوكح. انا حضرت لك قصيدة اخت فلاته، ضليت سهران عليها امبارح ل2 الظهر، شربت 3 لتر تحت وانا اكتب فيها. تخافيش تخافيش تخافيش، فيش شيء، بكون ديك. ماشي ماري. أنا كلب الفصول الأربعة، بتتكلم بتتلون زي التلفزيون الملون. حذاري حذاري يوم اجي ولا كيك الطبخة، أنا بدي إياك تضلي لابسة اللي على الحبل وجاصة. كله عني جاسوس، كله عني كله خاين، كله عني معكد. أنا حبيتك يا غريبة، أنا مش فلسطيني، أنا مش فلسطيني ولا أردني، أنا مش بلجيكي، أنا مش تايلاندي، أنا مش إماراتي، مع إني نفسي أكون إماراتي. كل واحد بيطلع له دنم أرض ومعاش كل شهر. أنا عايد، خلص افرموني قطعة قطعة، اعملوا شراييني حبال غسيل، اعملوا مناخيري نقيفة، اعملوا قفاي مطبات على دوار الكيلو. بس أنا حبيت وزي هالعشق ما لقيت. أنا مش فلسطيني ولا أردني، أنا مش بلجيكي ولا سويسري، أنا مش أنا ولا أنت أنت ولا أنا أنا ولا إحنا إحنا. قولوا قناصة مش قناصة، خلي أهل القرية يطخوني. اشلحي اشلحي، هيا أهل البلد. عايد سلم حالك يا عايد، عايد المكان كله محاصر، سلم حالك يا عايد، اتخليناش نضطر نطلق النار، سلم حالك يا عايد، عايد تطلقش النار. انا كوشوكي بدور على واحد اهبل اسمه عايد. وطي صوتك، لا تحكي له للهم.